سلام زخبركمن فتواتن بيسبناش چانال كم يتخونو لمون كم تلمود بستفالي زعبا مسيقكم اللخو كرمي نفتم زعباتات مسقرنا جن كم تلمود از چانال نخعبيز فيديو ما نبخرت نخبصح لايك شير كومنت بعبيد ما سبسكرايب بمقباره جمرو جنرال قعش قبر حويسو بركت زبولو لعلوة أمرارحا حيلي سلام تقراي TPF ناب عفار وريدهم زت كم زكايدو تفليت الله لمون كم نايز حالفة بتمساسالي حادقا جالبا مقربات كم زكات أما تفليت الله لعلي سلسميتن عسران إثيوبياويان نزس عانت جالبا كاب يمن نجوبتي أب مسقار اندحلوت كم زتحالت تفليت الله بركت زبول صابات بهوت كم زي ترخون كاب اتم دما اتم زبوزحو تغار مخانميو ان تنغره زركب زلو كبراتن فتواتن تخاتلتنا ازيومن كالوتن زعباتات ناباخم خبرلكم كساب موداتا حابيركمنا خصنحو بخبري يعدمكم تغدالاي جنرال قعش قبر زحزوم لعلوت امرارحا حيلي سلام تግራይ دم عنتي عدات عسران حدن ورحي مقابيت خلتشحن 18 عامة برات عبي عفار ترقيبهم مس أهادوتات زتا خام زقبرو تفليد الله اتان عبي كبابي عفار زركبا أهادوتات حيلي سلام تقراي بركت زبالة حيلي سب زلوان أهادوتات انتقنا تمساسالوان عبي جنبار سوقطة أغو نيراقون بفلاي دما عب لعلاي سألمتن تحتاي سألمتن تباهيلو زوصواع كبابيتات بركت زبالة سراويت حيل سلام تقراي كم زلو زفلتيو نغزيو جن جنرال قعش قبره زحزو لعلوت أمرارحا حيلي سلام تقراي أبزلولو دي ساببا كاب زاعتو استات جنا حدورحي زي قبره جنرال قعش قبره كاب تقراي كابزوص ون لكع كمو حدورحي زي مولو تقرالاي حجي عب حرامريت عفار كتريت اللخا مرة زحمم ولا كنت هنا نجرجن نمجمرة جزيه جعزو أبو زجبرة ويمدما أبي كل العفار أبزلوا حيل سلام تجراي تباهيلو نرايا أبي مسقع زركب سراويت مسؤوزة كم زكايدن نايم قاعد حن مسخا زبل دما دم يقزخونه أقابلا كم زتجبر ليو إنه تنجره زركب زلو جنرال قعش جبرة وانا عزازي أرمي عسر تحمش زنبرن تقوم نمنتاي كاب تجراي وسيو نكخيد تجيرو نزبلو حتوتات ما نم زملسهم كم زي نبره زفلتيو جنرال قعش جبرة أبتي كل جزي أبي قالوا صنعون أبتي زسرحو سرح دما قلطفون عوتن مخانو زنجر ليو بفلاي دما أبي ناي مودعتا بزلام بسا قريصو زاعتوه صلاي عدغرات كاتي عدغرات اندحراتي مقلن متاو قللي يلو عبي تسفا زنبرو صلاي أب زلوو عدغرات كياتو قسمو تسيرو أب زلوو فيرما كفرارم زغبره بتوسخون بركت زبولو أمرارحا سراويت تግራይ نجنرال قعش قبره زي دفاع تسلم امني لمون بساقوا كم زهبون كم زصوعون زفلتيو سلازي ازي تاريخ ازي زسرحه جغنا تغدالاي نمنتاي كاب تግራይ وصيو نخيدن ابزي اب تግራይ كنبر زي تفقدلون نزبلو حتتات جن حجون نبركت زبله تግራዋይ حتى كوينو ويو زركب كوينو جنا جنرال قعش قبره كابتي زعمونلو مسرح فتخ كيبلا عب تግራይ كوينو كقالس صنيح ايو يخون دا امبر كاب هيوت زعبي قداي زي اللي قد كوينو حجگن ناب حيلي سلام تግራይ حرامريت بمخاد مستوم ابو زلو عطقات تزراري بكمزو على تفليت له جنرال زود كيروس جنرال ودن طورون يرعي عود يوت حزي اطلع على هذا الشكل اذا كساد زي اوريدي تاثر خان سخعنا نيرو حزقن ولا قا تركبنا زقاب تزيكونا بزح حاونا جن نركب كنري كيلنا هنا نحنا ون كالكالي بوتا سون كالكالي بوتا خنزمز ناتجنزيونا زلنا بتي ولا بتي كن كاب چنقتن كاب مكران نجزيو وفيتا نشتي فيتا ركبنا لازم ودي 16 عامت خوينو ناب قالسي كاب صنبر جميرو كاب ترا تواغاي كساب مكتل ازازي جنبار سراويت مكلخال اثيوبيا زبصح برغادي جنرال قعش قبرم قدم حدت سمونات اب مقله سقعت دحنت لنبمبال مسكلته بصوتو ناب اديس ابا مخادو يذكر اب ورح طري نخلته قناس تاثر قعش دحر ما اثرتو نفلما غزه تزاري بلوم اب شحن 976 عامه تمرت بعلي ناب قالسي كاب صنبر جميرو كسابتي اب زحلف عامت بوليتيكا فلالاي زفطر ادمو اب قالسن وتدرنان زحلفيم اتي
ብዛዕባ ነብሱ ብዙሕ ዘይዛረብ ጀነራል ኣብቲ 17 ዓመታት ዝወሰደ አንጻር ደርጊ ዝተገበረ ዕጥቃዊ ቃልሲ ይኹን ኣብቲ ናይ ቀረባ እዋን ኩናት ትግራይ ኣብ ግንባር ኮይኑ ተዋጊኡን ኣዋጊኡን ብሓባር ኮይኖም ኣብ ናይ ሓራ መሬት ዘሎ ሰራዊት ዕዶት እንትገብሩ ብርክት ዝበሉ ሓሳባት ከም ዝተለዋወጡን ተፈሊጡሎ እሱ ጥራሕ ዘይኮነስ ብርክት ዝበለ ፕላን ከም ዘውፅኡን እቲ ዘውፅዎ ፕላን ድማ ናብ ትግራይ መዓዝ ንኣቱን ብኸመይ ንኣቱን ዝብል እንትኸውን ፍልይ ብዝበለ መልክዑ ግን ናብ ትግራይ ክንኣቱ እንተኮይና ከይተታኾስና ናይ ማንም ህይወት ከይሓለፈን ከይቆሰለን ከም ዝኾነ እዮም ተናጊሮም ዘለው እዚ ማለት ድማ ኣብ ትግራይ ንምእታው ዝዓግተና ሓይል የለን ኣብ ትግራይ ኮይና እውን ሰላምና ክንሕሉ ንኽእል ኢና ከም ዝበሉ እዩ እናተነገረ ዝርከብ ዘሎ እቲ ካሊ ድማ ኣብቲ ካሊ ሓበሬታ እንተስገረኩም ድማ ብጣዕሚ ኣሰንባዲ ሓደጋ ኣብ ቀይሕ ባሕሪ ገማግም የመን ከም ዝተፈጠረ ተፈሊጡሎ ህይወት ብዙሓት ስደተኛታት ሓሊፉ ኣቡኮ ጅቡቲ ትማሊ ኣብ ጥቓ ገማግም ባሕሪ ጅቡቲ ከባቢ ኦባክ ዝበሃል ቦታ 320 ስደተኛታት ጽዒራ ትጓዓዝ ዝነበረት ጃልባ ብምጥሓላ ዘሕዝን ናይ ህይወት ምጥፋእ ከም ዘጋጠመ ሓለዋ ገምጋም ባሕሪ ጅቡቲ ዓለም ለኸ ትካል ስደተኛታት IOMን ኣፍሊጦም ኣለው ቀንዲ ነጥብታት እቲ ሓደጋ ድማ ብዝርክት ዝበሉ ሰባት ደሃዮም እንትጠፉ ክሳብ ሕጂ ድማ 9 ሬሳ ሰባት ከም ዝተረኸቡ እዩ ተፈሊጡ ዘሎ እዞም 9 ሬሳታት 3 ደቂ ኣንስትዮ ዝርከቦም ኮይኖም ብህይወት ዝደሓኑ ድማ 266 ስደተኛታት ብህይወት ክድሕኑ ዝኽኣሉ ኮይኖም ኣብዚ ሕዚ እዋን ኣብ ማእኸል OIM ሕክምናዊ ሓገዝ ይወሃቦም ከም ዘሎ እዩ ተፈሊጡ ዘሎ ካብቶም 320 መንገደተኛታት ዛጊድ 45 ዝኾኑ ሰባት ደሃዮም ከም ዘይተረኸበን ናይ ሬሳ ምልክት እውን ከም ዘየለን እዩ እናተነገረ ዝርከብ ዘሎ ኮይኑ ግን ናይ ምድላይ ስራሕቲ ይቃላጠፍ ምህላው እዩ እናተነገረ ዝርከብ ዘሎ መብዛሕትኦም ተጓዓዝቲ ዜጋታት ኢትዮጵያ እንትኾኑ ጠንቂ ናት ሓደጋ ግን እታ ጃልባ ካብ ዓቕሚ ንላዕሊ ሰባት ብምጽዓናን ብርቱዕ ማዕበል ቀይሕ ባሕርን ተደሚሩ ዘጋጠመ ምዃኑ ተፈሊጡሎ እዚ ዘስካሕከ ሓደጋ ስደተኛታት ዝሓሸ ህይወት ምንምድላይ ኣብ ዝገብርዎ ሓደገኛ ጉዕዞ ዘጋጥሞም ዘሎ ዓብይ ስጋት ዳግማይ ዘዘኻኽር ኮይኑ ንኹሎም ግዳያት እቲ ሓደጋ መንግስቲ ሰማያት የወርሶም ንስድራ ቤት ድማ ጽንዓት ይሃብኩም እናበልና ብርክት ዝበሉ ኣሓትናን ኣሕዋትናን ድማ እዚ ቪድዮ እዚ ሰሚዖምን ሪኦምን ብርክት ዝበሉ ኣሕዋትናን ኣሓትናን ብህይወት ናይ ምትራፍ ዕድሎም ልዕል ክኸውን ስለ ዝኽእል በዚ ኣጋጣሚ እዚ ቪድዮ እዚ ናኹሉ ንኽበጽሕ ላይክ ሼር ኮመንት ምግባር ሃብኩም ኣይትረስዑ ኢኹም